تخيل معايا تبقى رايح لاخوك او اي حد من المقربين ليك، وتفضل تخبط على باب شقته بس هو مش بيفتح لك، فتطلع مفتاح احتياطي هو شايله معاك وتفتح عشان تدخل تطمن عليه، وبعد ما تفتح الباب تتفاجئ بجثته متقطعة قدامك. فسمعتك الجميلة ومشروبك الأجمل وجهز نفسك. أنا يوسف طه، ودي الجريمة الحقيقية. خليني قبل ما احكي لك الجريمة البشعة دي اديك نبذة بسيطة عن الضحية. فهيم صالح مواليد سنة 1986، اتولد في السعودية، ووالده ووالدته من بنجلاديش. فضلوا يتنقلوا من بلد لبلد لحد ما اخيرا استقروا في امريكا، بالتحديد في ولاية نيويورك. طفولة فهيم كانت طفولة كويسة جدا، وكان عنده اختين، وكان طفل ذكي جدا ومجتهد، لدرجة انه من سن صغير كان بيعمل مشاريع بسيطة في مدرسته، زي انه يبيع اكل او حلويات للطلبة، وتخرج من الجامعة بتقدير عالي. والده كان بيشتغل مبرمج، وده اداله حافز لانه يدرس نفس الحاجة ويشتغل في نفس المجال ده. وهو بالفعل من قبل دراسته كان بدأ يتعلم من والده البرمجة، وعمل مشاريع صغيرة على الانترنت لحد ما عمل شركة في بنجلاديش، والشركة دي قيمتها وصلت سنة 2015 ل 95 مليون دولار. وبعدها عمل شركة تانية في نيجيريا، وكانت قيمتها عالية جدا برضه. فهيم كان شخص بيحب جدا انه يساعد الناس، خصوصا الشباب المتكحرت اللي في اوائل حياته، وكان شايف ان اي حد عنده حلم او طموح محتاج بس زقة بسيطة عشان يوصل للنجاح اللي بيحلم بيه. في سنة 2020 للأسف شركة فهيم في نيجيريا واجهت بعض المشاكل بسبب الفيروس، وده سبب حزن كبير لفهيم لانه اتضايق للشباب اللي شغلهم هيقف، بس فضل يحاول عشان يساعدهم، وللأسف ملحقش. يوم 13 يوليو سنة 2020 فهيم ابتدى يومه كالعادة بأنه ينزل يجري شوية، وبمجرد ما خلص جري ورجع على بيته اختفى تماما ومحدش عرف يوصله أبدا. وأخته فضلت تتصل بيه بس ما كانش بيرد عليها خالص، وده مش العادي بتاعه، فبدأت تقلق. فتاني يوم قررت تروح له البيت، ولما وصلت المفروض ان هي بترن من تحت وبيتفتح لها باب الاسانسير، فبتدخل وبتطلع على الشقة على طول. ففضلت ترن وبرضه ما كانش فيه اي رد من الشقة، فقررت تطلع نسخة المفتاح اللي معاها وتفتح الاسانسير وتطلع للشقة. واول ما دخلت اتصدمت اصعب صدمة في حياتها، عشان للأسف لقت جذع فهيم مرمي قدامها على الارض وحواليه دم، والجذع ده هو الجزء العلوي من الجسم بدون ايدين او رجلين او راس. ولقت كمان جنب الجذع منشار كهربائي لسه متوصل بالكهرباء، معنى كده ان المجرم ممكن يكون لسه موجود او لسه هربان حالا. فوهي في مكانها اتصلت بالشرطة على طول، وفضلت واقفة في مكانها ما بتتحركش خوفا يكون القاتل فعلا موجود. والشرطة على طول جت، واول ما بدأوا شغلهم فعلا توقعوا ان القاتل كان موجود بسبب المنشار اللي كان في الكهرباء، وهرب من باب الطوارئ لما لقى اخت فهيم جت. أنا بجد مش قادر أتخيل إنها اتحطت في الموقف ده، حقيقي موقف يرعب ويصدم. الشرطة بعدها لقت باقي أجزاء جثة فهيم في أكياس بلاستيكية، وكمان لقوا صاعق كهربائي جنب الجذع، وتوقعوا إن القاتل استخدمه عشان يشل حركة فهيم، وكمان توقعوا إن القتل ده ممكن يكون بداعي السرقة، بس هما ما لقوش أي أثر لاقتحام الشقة أو أي حاجة مسروقة. كملوا الشرطة تحقيقهم وبدأوا يبصوا في كاميرات المراقبة، ولقوا واحد في الأسانسير مع فهيم لابس بدلة سودة ولابس ماسك أو كمامة على وشه، وكمان لابس حاجة على راسه وخافي نفسه كويس جدا. والمفروض إن الأسانسير بيفتح على الشقة على طول. فأول ما فهيم وصل لشقته دخل وراه الشخص المقنع، وتوقعت الشرطة إنه هنا استخدم الصاعق الكهربائي عشان يشل حركة فهيم، وبعدها هجم عليه بآلة حادة وطعنه في صدره وفي رقبته وأنهى حياته. الشرطة كانت متخيلة إن ده قاتل مأجور بسبب لبسه وهيئته، وكمان بسبب مسرح الجريمة اللي كان منظم جدا، ولولا أخت فهيم اللي جت ممكن أساسا ما كانوش يكتشفوا جريمة القتل دي. فالشرطة بدأت تدور في الحاجات اللي كانت موجودة في مسرح الجريمة، زي المنشار الكهربائي والصاعق الكهربائي، ومنين الشخص ده جابهم. يمكن لما يسألوا المكان أو يشوفوا كاميرات المراقبة يعرفوا الشخص ده مين. وبالفعل قدروا يعملوا ده، ولقوا إن اللي اشترى الحاجات دي هو مساعد فهيم اللي اسمه تايرس،
وكمان استخدم الفيزا كارد بتاعت فهيم. يعني القاتل اشترى أدوات القتل بفلوس الضحية. بس لحد هنا الشرطة ما كانتش متأكدة هل أساسا تايرس هو اللي قتل فهيم ولا لأ، لأن عادي ممكن الأدوات دي كانت موجودة جوه البيت. فراحوا على طول قبضوا على تايرس عشان يفهموا ايه اللي حصل بالظبط. في بداية التحقيق الشرطة تلاعبت بتايرس وقالوا له ان هم عارفين انه قتل فهيم عشان يشوفوا رد فعله، وهو على طول اتوتر واعترف بكل حاجة. فخليني بقى احكي لك حكايته وليه هو اساسا عمل كده. تايرس هو شخص بالغ من العمر 23 سنة، وطفولته كانت سيئة جدا. والده مات وهو في سن صغير، ووالدته بعدها دخلت مستشفى أمراض نفسية، فراح عاش مع جده وجدته، وبرضه بعدها هم توفوا. فدخل دار أيتام وعاش فترة سيئة جدا، وفضل يتنقل من كذا دار أيتام لحد ما وصل 18 سنة، وبدأ يشتغل شغلانات بسيطة لحد ما راح يقدم على شغل مع فهيم. وزي ما حكيت لك في البداية، فهيم كان بيهتم جدا بالشباب الصغير، فصعب عليه تايرس وتعاطف مع مدير مؤلم، فشغله المساعد بتاعه على الرغم من انه ما عندوش اي خبرة في الشغلانة دي. وبعد ما تايرس اشتغل فترة مع فهيم، بدأ يخش في اجواء الاغنياء جدا، وحب الحياة دي قوي، وبدأ يصرف فلوس كتيرة من بتاعة فهيم. وفي بعض الأوقات كان بينتحل شخصية فهيم نفسه وبيتمنظر على أصحابه. ولما كان فهيم مثلا يسافر عشان شغل، كان بيجيب أصحابه لشقة فهيم ويقول لهم إن دي شقته هو، لحد ما فهيم اكتشف إن تايرس صارف حوالي 250 ألف دولار من فلوسه. وهنا يا صديقي فهيم مثلا ما خدش أي خطوة قانونية مع تايرس، لا ده خلى تايرس مكمل في شغله عادي، وقال له إنه مش هيبلغ الشرطة ولا حاجة، واتفق معاه يسدد المبلغ على دفعات بسيطة كل فترة. وهنا يا صديقي تيجي مشكلة الطيبة الزيادة، وللأسف ده كان أغبى شيء فهيم عمله، لأن تايرس قرر يقتله لأنه مش هيسدد الفلوس. وبالفعل خطط لكل شيء، وحقيقي لولا أخت فهيم كان ممكن محدش يقدر يكتشف الجريمة دي أبدا. لما الشرطة قبضت على تايرس كان في شقة فخمة جدا، ولما حققوا شوية في الموضوع اكتشفوا إنه بعد ما قتل فهيم اشترى الشقة دي من الفيزا كارد بتاعته. حقيقي جريمة بشعة جدا، وسببها هي الطيبة الزيادة بكل تأكيد. والغريب بقى ان لحد يومنا هذا محاكمة تايرس لسه شغالة وما اتحكمش عليه، وانا الحقيقة مش فاهم ليه ده بيحصل. فهيم كان شخص مهم جدا في حياة ناس كتير، وكمان كان بيساعد كل الناس، وناس كتير قالت ان لولا فهيم ما كانوش هيشتغلوا الشغل اللي بيشتغلوه، ولا هيكونوا عايشين العيشة اللي هم عايشينها دلوقتي. وخليني بقى اقول لكم، حقيقي محدش يستاهل الطيبة الزيادة دي. مهما كان الشخص قريب منك، مع اول مشكلة يعملها لازم يخرج من حياتك فورا، مفيش فرصة تانية. لان مثلا اللي يحاول يسرقك بعد ما انت وقفت جنبه وساعدته، طبيعي يعمل فيك اكتر من كده. فما تدوش الثقة لأي حد مهما كان مين، خلي معاملتكم سطحية لحد ما يحصل الفعل اللي يخليكوا فعلا تثقوا في الشخص ده. وساعتها برضو يا صديقي هقولك خلي فيه مسافة بسيطة، لأن للأسف النهاردة بقى أي شيء متوقع من أقرب الناس ليك. ما تنسوش تعملوا شير ولايك وكومنت للفيديو لو عجبكم، وسبسكرايب في القناة لو عجبك المحتوى اللي بقدمه. ويوتيوب مقتنع ان الفيديو اللي ظهر هنا او لسه هيظهر هيعجبك، فشوفوا وقول لي رأيك. خدوا بالكم من نفسكم وانتظروا كل ما هو قادم.